Salam, اليوم غادي نشوفوا c'est quoi le journal comptable et son utilité pour chaque entreprise. Alors, أي société بدات l'activité ديالها ضروري خصها دير suivi les opérations اللي تيوقعوا au sein de la société. يعني باش غدير هاد السويفي هذا خصها اي حاجه درتها باغ اكزومبل اي فلوس خصها تقيدهم واي فلوس دخلاتهم خصها تقيدهم. شحال هادي كانوا الناس تيخدموا مانييلمون، كان واحد روجيستر كيسميوه جورنال، يعني جورنال على جاي من لو جور، دونك يعني عنده علاقه بلو جور، لي زوبيراسيون اللي تيوقعوا شاك جور كيتونجسترا في هاد لو جورنال. و actuellement الناس تيخدموا بلي لوجيسيال كونطابل، دونك تنكريو ان جورنال في هاد لوجيسيال باش نسيزيو فيه هاد لي زوبيراسيون كونطابل اللي تيوقعوا chaque jour. L'utilité ديال le journal, c'est l'enregistrement comptable de tous les flux financiers de l'entreprise, toutes les entrées d'argent et toutes les sorties d'argent, selon les normes comptables. Par exemple, أنا اليوم خلصت تليفون وخلصت الماء والضوء، شريت لا مارشانديز، خلصت ترونسبور اللي جاب لي هاد لا مارشانديز، دونك هاد لي زوبيراسيون كاملين خصني ندخلهم في لو جورنال باش ندير السويفي ديالي، وكم سا نعرف فان دو موا اولا فان 3 موا اولا مينيموم كاع لا سوسيتي المينيموم سيمستر، شاك سيمستر تعرف لا سيتوياسيون ديالها نص العام شنو دارت فيه، شحال ديال لي شارج دارت وشحال ديال لي فونت دارت، كوم سا تعرف الريزولطا ديالها اسكيل ساجي دان بينيفيس ولا لا، وتقدر تكمل تبدل لا جيستيون ديالها الا ما كانتش مزيانه باش تكمل العام وتحقق في لو دوزيام سيمستر تحقق ان بون ريزولطا. Alors, le journal كما كنشوفوا هنايا est considéré comme la mémoire de l'entreprise. Chaque opération enregistrée dans ce journal doit faire apparaître les éléments suivants: la date de l'opération, le code et l'intitulé de compte débité, le code et l'intitulé de compte crédité, la valeur de l'opération, le libellé de l'opération. Alors, chaque opération عندها la date فوقاش إنا jour فاش تدارت هاد l'opération. Le code et l'intitulé de compte débité. Alors, les opérations كاملين اللي يمكن une société دير كتعرف بواحد لو كود كيتسمى في البلان كونطابل سي لو كونت ديبيتي و لو كونت كريديتي. Alors, par exemple, شرينا une marchandise avec un chèque، خلصناها بالشيك، دونك تنديبيتيو لا مارشانديز وتنديروا ليها واحد لو كود ديالها فاش كندخلوها انغيستريوها في اللوجيسيال في لو جورنال، تندخلوها في واحد لو كود باش تبقى معروفه. اشا د مارشانديز كتكون ديما معروفه بواحد لو كونت في البلان كونطابل ماروكان. البلان كونطابل هو واحد الكتيب حمر ياك في لا ليست ديال لي كونط كاملين اللي كنستعملوا في الكونطابيليتي. علاش تدار هاد البلان كونطابل؟ بحال لو ماروك عنده بلان كونطابل ماروكان، علاش تدار؟ باش يوحد الخدمه ما بين لي سوسيتي ماروكان كاملين، باش تعرف تكون عندهم خدمه وحده، دونك خدمه وحده و توت لي زوبيراسيون تيكون عندها ان كود. باغ اكزومبل خلصت لي فخي تليفون كاين واحد لو كونط، واحد الكود معروفه به معروف به التليفون. الماء والضو كاين واحد الكود معروف في البلان كونطابل ديال الماء والضو. خلصت الوايي كاين واحد الكود معروف بالوايي، دونك هادوك لي كود كيتسماو دي كونط. دونك داروا هاد الكتيب هذا صغير جامعين فيه لي كونط كاملين اللي يمكن لينا نستعملو في لا كونطابيليتي. دونك هذا هو لو كود. لا فالور دو لوبيراسيون يعني شحال فيها هاد لوبيراسيون هادي، بشحال تدارت، واش تدارت ب1000 درهم 100,000 درهم، يعني لا فالور ديالها. و لو ليبيلي دو لوبيراسيون دو كوا il s'agit، يعني est-ce qu'il s'agit d'une achat de marchandise او لا frais de téléphone، يعني لا ناتور ديال هاد لوبيراسيون. دونك هادو هما
les éléments اللي تنلقاو في chaque opération comptable. Alors, c'est ça en bref la définition de l'unité. اللي غادي يعاوننا اننا نenregistrer les opérations كاملين اللي كيداروا في chaque entreprise. Donc هذا هو لو كود. لا فالور دو لوبيراسيون يعني شحال فيها هاد لوبيراسيون هادي، بشحال تدارت، واش تدارت ب1000 درهم 100,000 درهم، يعني لا فالور ديالها. و لو ليبيلي دو لوبيراسيون دو كوا il s'agit، يعني est-ce qu'il s'agit d'une achat de marchandise ou la frais de téléphone ou la frais d'eau électricité، يعني la nature ديال هاد l'opération. Donc هادو هما les éléments اللي تنلقاو في chaque opération comptable. Alors, c'est ça en bref la définition ديال journal et l'utilité ديال pour chaque entreprise. Pour bien organiser la saisie la comptabilité ديالنا كندخلو ل chaque logiciel comptable كنلقاو هاد les types ديال les journaux. Alors كتلقى journal achat كيتسيزاو فيه toutes les opérations achat de marchandises, achat ديال les honoraires, achat ديال achat location, achat transport, عاوتاني frais téléphone, frais d'eau électricité, achat consommable de matières et fournitures. Donc les ventes, journal vente كتلقى فيه كيتسيزاو فيه toutes les ventes réalisées par l'entreprise. Journal banque كتلقى فيه toutes les opérations bancaires, les intérêts, les frais bancaires, les chèques اللي كنصيفطوا لا بنك, les encaissements et les chèques اللي كنعطيو لي fournisseurs, يعني les décaissements et les encaissements bancaires كيتسيزاو في لا بنك. و لا بنك عاوتاني على حساب لا بنك بسميات باغ اكزومبل كتسمي الا عندك دو بنك، الا كتعامل مع دو بنك تدير دو جورنو بنك فلانيه، ولا بنك باغ اكزومبل عندك بي بي وتجاري تدير جورنال ديال البي بي وجورنال ديال التجاري وفا بنك، وكتبقى تسيزي لي زوبيراسيون ديال البي بي كتسيزيهم في البي بي جورنال ديال البي بي، ولي زوبيراسيون ديال التجاري كتسيزيهم في جورنال ديال التجاري. عاوتاني جورنال كاس وجورنال بي كيتسيزاو في لا كاس كيتسيزاو فيهم توت لي زوبيراسيون ريغلي اون اسبيس، يعني داكشي اللي خلص بلاسبيس كامل كيتسيزا في لا كاس. وجورنال بي يعني لا بي فان دو موا فاش كندوز لي صالير ديال البيرسونيل كنسيزي ليكريتور ديال لا بي في جورنال بي. Et enfin les opérations diverses les par exemple كنسيزيو فيهم لا TVA mensuelle ولا TVA trimestrielle، كنسيزيو لي زاكونط ديال الياس، كنسيزيو ليير، كنسيزيو لي زامورتيسمون ماروك ليزين لا عندنا و اكسيتيرا. دونك بحال جورنال بي كاين اللي ما تيديروش تيسيزي لا بي في جورنال اوبيراسيون ديفيرس، وكاين لو كونطرير كاين لي باغ اكزومبل لا تيفيا كيدير لها جورنال ديالها بوحدها. دونك على حساب لو شوا ديال لونتربريز، على حساب الخدمه ديال الكونطابل لو شوا ديالو. هادشي اللي كاين بور لو جورنال كونطابل. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. La prochaine fois غادي نديرو des exemples ديال les opérations comptables ou l'enregistrement ديالهم في le journal. À bientôt.